اكو قرب. محمد عبده يسمى فنان العرب، الفنان السعودي، هل يستحق هذا؟ لا يا بلا. شلون؟ صوت عادي. صوت عادي. اي ما بي حبيبي، احنا اهم شيء عندنا بالرسم شنو هو؟ كل واحد يقدر يرسم بالفحم وبالتلوين. التلون الصوتي. هو ما عنده تلون صوتي؟ منو؟ محمد عبده؟ لا ما عنده، ضعيف. منين جاب هذه الشهرة وهذا اللقب الكبير فنان العرب؟ صوته حلو. اي صوته حلو، ليش تقول عليه فنان عربي؟ تلون صوتي ماكو. احنا عندنا اهم شيء عندنا بالعراق الضعف بالتلون الصوتي. منو عندنا افضل من محمد عبده؟ اقوى تلون صوتي مثلا بالعرب كلها عبد الحليم. عبد الحليم. بالعراق ما عندنا واحد فنان بتلون مثلا؟ طيني عندنا كل يعني اغلب مطربين عندهم تلون، رياض احمد، يعني احمد منصور، ياس خضير، كلهم عندهم تلون بس بدرجات معينة. عرفت شلون؟ يعني انا من مرة انتقدت كوكب الشرق، قد زعلوا علي يابا، قلت التلون الصوتي عندها ضعيف، مو بيدها، لان هي كلثوم تلون عندها ضعيف. ضعيف لان هي جت من الريف. انت اكثر من هذا قلت وياي بذاك اللقاء. ايش قلت؟ قلت اذا ساجدة عبيد تسوي حفلة تاخذ جمهور اكثر من ام كلثوم اذا رجعت. مو صوتها قوي والناس نايمة، صوت يقعدها عمي. ام كلثوم عايزه صوت؟ منو؟ ام كلثوم؟ لا مو اذا تجي ام كلثوم من نادي العلوية بطاقة ب $1000، هاي بطاقتها ببلاش. إيه؟ فهاي هم.